Club Africain هي champion، عندها effectif باهي، ثلاث جوارات نقولهم de talent ينجموا يعاونوها بالكدا بالكدا، surtout مثلتهم عندهم expérience وينجموا يعاونوا بالكدا. نظنها المرشح الاول على البطوله. شوف اللي l'Espérance يمكن قريبه باش تهز championnat، جابت برشا جوارات جدد ومعناها فما روح جديدة و entraîneur جديد. فما زاد l'Étoile عندها جوارات حاضرين. شوف هذوما الزوز، واحدة منهم تنجم تهز championnat. Club Africain خاطر عندها des joueurs capables باش يهزوا championnat. Bon، هو هي l'Étoile اكثر compétitive، mais ال Club زاده عندها هي باش تخدم باش تخلي ال titre عندها. بالنسبة لليكيبات ال favoris باش تهز ال titre العام الجاي معروفه، معناها Club Africain و l'Étoile. ومكشخه صحيح رجعت، ترجع تو راجع من بعيد، اما ممكن زاد هي تكون favori. بالنسبة لل Club عندها جوارات من قبل وتو قاعد تكون في équipe، و l'équipe نتاعها حاضره من العام والسنة. حسب رايي انا اكبر معناها équipe مؤهلة وان شاء الله لل championnat تكون عندها هي الترجي الرياضي التونسي. اسباب فما recrutement، فما شحنه جديده، entraîneur جديد، فما شحنه هكا كبيرة وفما ديماء جديدة في l'équipe، في entraîneur جديد ولحمه هكا. l'Étoile خاطرها السنة هي كانت احسن فريق، ربحت الكليب هز البطولة aller-retour في ال coupe، ونشوفها أعز équipe في تونس. Bon، l'Étoile حاضره، les équipes الاخرين حاضرين، هذاك في صالح ال championnat باش ال championnat تكون هكا فما charme حتى لاخر لحظة. تو مازال ما تفهم شيء، يحب لك جمعه كاملة باش يلعبوا على ال championnat، مازال تفهم شيء. تعرف شكون يستاهل شكون ما يستاهلش ال championnat. اما توا pour le moment هي le Club، هما زوز جمعيات الصحاح واللي تقول عليهم زوز جمعيات كبار، هي le Club و l'Étoile. هما اللي قاعدين اللي يعطيو في ال plus، نتفرجوا في الكره في التونسيه، كره تونسيه، وهذوما زوز هما اللي قاعدين يلعبوا، هذوما هما زوز الكور.